قبل ما غادي نبداو الموضوع ديالنا ديال اليوم، بغيت نسولكم واحد السؤال، وكل واحد أو كل وحدة تجاوب بينها وبين راسها، ماشي ولا بد تجاوبيني أنا، يعني دخلي لداخل وقلبي على الجواب. واش فعلا انت أو انتي باغي تبدل في هذا رمضان، أو فعلا كتقول هذه فرصة جديدة تعطاتني للتغيير؟ إذا الجواب خصك تاخديه من الداخل، أو أنت خصك تاخدو من الداخل ديالك، ماشي غير باش تباني مزيانة أو تبان مزيان أنك كتصلي كتصوم كتصدق، يعني غير في هاد الخلال هاد رمضان، ماشي غير تحس براسك قريب من الله، ولكن تبدل بصدق من الداخل ديالك، الداخل، دخلوا الداخل. واش حنا فعلا بغينا نغتنموا الفرصة في هذا رمضان ونتغيروا بصدق؟ حيث التغيير الحقيقي يمكن يخليك تخسر بزاف الناس من حياتك، يمكن يخليك تقول لا لأول مرة في حياتك، يمكن يخليك تحط حدود مع أقرب الناس ليك، ويمكن يخليك تحمل أو تحملي المسؤولية ديال النسخة جديدة اللي هي نسخة جديدة منك. وعليكم السلام فاطمة الزهراء. إذا السؤال الثاني شنو هو؟ واش انت فعلا أو انت فعلا مستعد أو مستعدة لهاد النسخة اللي ماشي كل شيء الناس اللي معاك في حياتك غادي تعجبهم؟ واش مستعدين ولا لا؟ مستعدين أن النسخة جديدة، تغيير صادق يعجبك غير انتي أو انت، وما كيهمكش الآخر واش غيعجبو ولا ما يعجبوش؟ حيت بزاف فينا كيبغيو تقرب من الله سبحانه وتعالى، ولكن ماشي مستعدين للثمن ديال التغيير، ما باغيش يخلصوا الثمن ديال التغيير اللي هو ماشي ثمن مادي. كلنا بغينا نمشيو في طريق الله سبحانه وتعالى، كلنا بغينا نكونوا قرب من الله سبحانه وتعالى، ولكن واش مستعدين اننا ندفعوا الثمن نخلصوا؟ كاينه شي حاجه فيها بور. واش مستعدين انكم تخلصوا؟ مستعدين، نعم ان شاء الله بحول الله، هذه هي النية ديالي ان شاء الله يا ربي. اذا السؤال كان واش هو حنا مستعدين ندفعوا الثمن ديال التغيير الصادق لوجه الله الخالص لله في سبيل الله. اذا قال الله تعالى في كتابه العزيز: لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. اذا التغيير منين كيبدا؟ ما كيبداش من الظروف، ما كيبداش من الناس، منين كيبدا؟ كيبدا من عندك انت او من عندك انتي، من الداخل ديالك. ولكن للاسف الداخل ديالنا خواف، الداخل ديالنا دغيا كيخاف. مناش كيخاف من التغيير؟ علاش؟ لانه تعود، هي مساله منطقه كنسميوها، انه تعود على واحد البلاصه، تعود على واحد الناس، تعود على واحد الالم، تعود على واحد المشاعر. ملي كنبغيو نتغيروا كتشدوا الخلعه، الداخل ديالنا كيخاف من التغيير، حيت الداخل شنو فيه عادات تعودنا عليها من سنين، علاقات
مربوطة بالخوف وأفكار على راسنا صدقناها بزاف. أنا خوافة، أنا ما عنديش الزهر، أنا ما أنا كثرت ما بقينا كنقولوا ديك أنا تيقنا بأن حنا راه بحال هكذا كاينة. إذا حتى ولينا كنحسبوها هي الحقيقة، هما حنا، هي أنا، أفكاري هي أنا. إذا ملي كتقرر أو كتقرري تبدل بصدق في رمضان، شنو تيوقع؟ ماشي غير كيتبدل السلوك ديالك، شنو اللي خاصو يتبدل؟ الطريقة اللي كتقبلي أو كتقبل بها المعاملة. بزاف منا قابلين على ريوسهم واحد المعاملة اللي هي ما كيستحقوهاش، ماشي هذاك هو حقهم، ولكن قابلينها على روسهم. طريقة اللي كترضى بها أو كترضاي بها بالقليل اللي انت أو انتي عايشة فيه أو عايش فيه. الطريقة اللي كتخلي أنك أو انت أو انتي تضحي بمن براسك كمغربية باش تبقى العلاقة وتمشي العلاقة. اش غيوقع كاع هي مشات. إذا كنحطو راسنا في مواقف اللي هما أقل منا. علاش؟ الخوف مناش، من التغيير. هذا هو المشكل الوحيد اللي هو عندنا. إذا وغادي توصل المرحلة فين خاصك تقول لا. لا لمن؟ للناس اللي تعودوا عليك دائما ديسبونيبل، بالفرنسية دائما موجود، متوفر في الأسواق جميعا. لا لواحد العلاقة اللي مستنزفاني طاقيا، لواحد العلاقة اللي مرجعاني اللور، اللي مخلياني نكون ماشي في بلاصتي للأسف، ولكن راضية وجالسة. علاش؟ أو جالس علاش؟ حيت ما قادرش نقول لا، أو ما قادراش نقول لا. لا للعادات اللي كتبعدك على الله وعلى راسك. هادشي علاش ما كنقدروش، شكرا مريم حبيبه ديالي، ما تنقدروش اننا نبقاو على النسخه اللي كنغيروها. اذا هنا فين كيطلع الخوف الحقيقي من التغيير. ماشي خوف من التغيير، ولكن خوف من الثمن ديال التغيير. لان ملي غنقول لا، اللي معايا ما غيعجبوش الحال وغيمشي. ملي غنقول ستوب، ما عندكش الحق انك تبقى تاديني نفسيا. علاش؟ حيت قال الله سبحانه وتعالى، حيت انا ملي غنتقرب لله غنفهم انني انا حتى واحد ما عنده الحق انه ياديني نفسيا. اللي غياديني نفسيا بسلامه بسلامه بسلامه. حيت الوحيد سبحانه وتعالى اللي خصني نخاف انني ما يكونش معايا. حنا للاسف لا كنخافوا من البشر يمشي شادين في بيدينا وبسناننا، ولكن باش نشدوا طريق الله يتجاوز علينا وصافي ياك. اذا حيت التغيير الحقيقي شنو كيدير لك؟ كيقدر يخليك تفقد القبول المزور اللي انت عند بالك راك عايش به. ما حدي انا كنقول الناس باغييني، اذا انا عندي قبول، انا مطلوب او مطلوبه. ما حدي انا جالسه في واحد العلاقه كتستنزفني نهار وليل، كتضيع عليا في صحتي النفسيه قبل الجسديه، وانا تنقول معليش راه الحب. اذا تواجه الرفض. بزاف من الناس جالسين في علاقات يا عاطفيه يا صداقه يا كيف ما بغات تكون، يا راجل ومراه مزوجين،
جالسين في علاقه سامه توكسيك غير باش ما يحسوش بانهم مرفوضين، بان انا لا تفارقت مع داك الراجل او تفارقت مع ديك المراه غنحس براسي انني مرفوض او مرفوضه. هو هذا الاحساس راه ما عنده علاقه بالطرف الاخر، راه عنده احساس بك انت او انت من الداخل ديالك، عندك انت الداخل، راه ما عندوش علاقه بالعلا برا، راه ديالك انت او ديالك انت. اذا وتبقى بوحدك في بعض المراحل، هي في بعض المراحل، ماشي ديما غتبقى بوحدك وماشي ديما غتبقاي بوحدك، هي مرحله كدوز، مرحله في رحله الوعي ورحله الشفاء. بالخصوص رحله الوعي ملي كتوعاي اني انا فعلا بغيت النسخه ديالي الحقيقيه، النسخه. وعليكم السلام فاطمه زهره حبيبه ديالي. وعلي استسمح، النسخه الحقيقيه ديالك اش كيوقع لك؟ راه غير هذيك المرحله ديال التغيير، الا انت وعيتي بها وتقبلتيها راه غادي تدوز، راه ما غتبقيش حياتك كلها وانت حاسه داك الاحساس انا مرفوضه، انا بوحدي، انا ما داها فيا حد، انا ولا لا. هادوك عندك انت في عقلك، في افكارك، تحولوا المشاعر. شكرا مغربيه حبيبه ديالي. تحولوا المشاعر، خرجوا للكون، خلاك تعيشي فيهم. نهار اللي غتقولي لا ستوب بركه، حتى واحد ما عنده الحق، شكون ما بغى يكون، انه يهبطك لتحت، انه يحطك لتحت، تما كتكون البدايه الحقيقيه للتغيير. اذا قال رسولنا الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام: المجاهد من جاهد نفسه في طاعه الله، عليه افضل الصلاه والسلام. وحنايا اش كنجاهدوا؟ شكرا مغربيه. اش كنجاهدوا؟ مضاربين مع الناس باش يبقاو معنا في حياتنا. وعليكم السلام حبيبه. مضاربين مع الناس باش يبقاو معنا في حياتنا. هذا خصو يبقى، ما خصوش يمشي، خصني نربطو بالسلاسل. واخا راه ماشي فتا نهار زوين معاه، ما وتقول لا دنيويا ولا دينيا ولا جسمانيا ولا نفسيا ولا ماشي ولكن لا خصو يبقى، لا انا خصني نبقى معاه للاسف. اذا النهار كله حنا نجاهدوا باش يبقاو معنا الناس، ولكن نكون خدينا فرصه صغيره اننا نجاهدوا في الانفس ديالنا باش النفس ديالي تغير والنفس ديالي تبقى معايا. كره وصلنا شحال هادي، كره شحال هادي ذقنا طعم الطمأنينة. وعليكم السلام خديجة. طعم الطمأنينة، طمأنينة اللي كلشي كيقلب عليها، السلام الداخلي اللي كلشي كيقلب عليه. ولا بغيتي السلام الداخلي والطمأنينة، تغيري بصدق، بصدق منين؟ من الداخل ديالك، تقلبيش على برا يتغير. اذا ما قالش رسولنا الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام المجاهد هو اللي كيحارب الاخرين ولا هو اللي كيحارب على قبل الاخرين، لا، قال لك المجاهد هو اللي كيجاهد النفس ديالو. اذا كل شيء منين جاينا؟ من النفس ديالنا، نفسك. اذا غتبداي من النفس ديالك. ايناس حبيبه ديالي، اللايف رانا غدا وكنشرح، ركزي معانا حبيبتي. اذا يعني اكبر معركه اللي خصك تدخلي ليها ماشي هذا خصو يبقى معايا بزز ونوض ونقلب على كيفاش نشدو، نقلب على قوانين، ها قانون الجذب، وريوني كيفاش نجذب، وريوني كيفاش نشد الدوري لا. المعركه الحقيقيه هي هذه. شنو هي؟ هي معركتك مع نفسك، انك تكسبي النفس ديالك، انك تفعلي القوانين ديال الكون مع النفس ديالك باش ترتاحي، باش قانون الكون يخدمك انتي. هذا تقلبي باش يخدمك مع الاخر وبقيتي تما كاينه في بلاصتك. اذا المعركه معاش الخوف من الوحده اللي عند بزاف ديال الناس، وانا من الناس اللي كنت انا كنعاني انني نبقى بوحدي، وكانت مجرد فكره اللي لا وجود لها، اقسم بالله العلي العظيم. الى واحد الاحساس نبغيه لاي واحد معانا كيسمع لهذا اللايف، راه هذاك الاحساس الخوف من الوحده مجرد مشاعر مكبوته عندك لداخل، مخبيه، ما كايناش، فكره
تحولات المشاعر خصها تداوى، ما نقولوش لا، خصني نداويها، خصها مرافقة نفسية، حيت أنا طلعت منها داويت، دخلت لرحلة الشفاء ومن بعد منها رحلة الوعي باش لقيت راسي، باش كلمة الوحدانية ولات كتجيني باسلة بهاد ما كايناش أنا بوحدي، حيت فعلا حنا ماشي بوحدنا، كاين شي واحد بوحدو، هي برمجة تبرمجنا عليها من الصغر ديالنا للأسف. الخوف من خسارة الناس حتى هادي، اللي غيمشي واللي غيبقى، اللي سالت الرسالة ديالو سالات، واللي باقا رسالته معاك راه هي باقا، بغيتي أو كرهتي ضاربتي ما خليتي ما درتي، سالة يعني سالة. إذن الخوف من أنك ما تبقاش نفس الشخص اللي انت تعودتي عليه، يعني منطقة الراحة اللي عشتي فيها عمرك كلها كتخاف انك تخرج منها، اللاوعي حتى هو كيخاف انه ترى هادي بلاصتنا حتى فين غادي بينا. شكرا بهيجة حبيبتي، شكرا. اذا شكرا مغربية حبيبتي، شكرا جزيلا البنات، شكرا. اذا من بعد ما وصلنا دابا للنص ديال الموضوع ديالنا وفهمنا علاش شنو المشكل فين كاين في التغيير، اذا شكون فيكم اللي كيبغي يتبدل ولكن خايف من ردة أفعال الناس؟ إذا شكون فيكم اللي باغي يتبدل ولكن خايف من ردة أفعال الناس؟ أنا. إذا راه المشكل عندك انت يا إيناس ولا إيناس 18، راه عندك انت يا حبيبة ديالي. هادوك الناس اللي غيسالي وقتهم راه غيمشيو، بقيتي ما بغيتيش، خفتي فرحتي بكيتي، ملي غيسالي وقيتهم راهما فعلا غادي يمشيو في حالاتهم. يا ريت نتبدل. وحبيبه ديالي الا بغيتي تبدلي خصك تخدمي على راسك، انا ديما تنقولها لكم، يعني راه ماشي وركت انا اللي كتشوفيني، راه ما وركتش على بطونه ووصلت لهذا الشيء، لا، راه هي خدمه خصك تخدمي على راسك، خصك تخدمي على، خصك تستثمري في راسك انت، في النفس ديالك انت. ما بقيتش خايفه من حد الحمد لله، حيت النسخه الجديده منك ما غاديش تبقى كتسكت، ما غاديش تبقى كتقبل باقل ما كتستاهل، يعني اللي غادي تشوفيه كيطيح من القيمه ديالك غادي تقولي ليه باي باي، سالينا هنا، ما بقيناش غادي نكملوا. ما غاديش تبقاي تضحي براحتك النفسيه اللي هي اهم حاجه عندك، الراحه النفسيه هي اهم حاجه. باش انا نبقى في واحد العلاقه اللي انا واكله فيها العصا نفسيا، انا ما تنهضرش غير على العلاقات يعني علاقه حب ولا علاقه زواج، انا كنهضر حتى على العلاقات حتى ما بين الاصدقاء. شحال من وحده جالسه في علاقه مع شي صديقه ديالها وديك الصديقه كتاديها بجميع انواع الاذى النفسيه وهي جالسه، علاش؟ حقا باش ما نبقاش بوحدي، حقا باش نلقى مع من نهضر ونلقى مع من نخرج، وراه ما كتخرجيش بوحدك، راه نهار اللي غتذوقي الطعم ديال الراحه النفسيه غتولي تقولي انا ما عندي ما ندير حتى واحد، تدرك راسك، كتجي لك واحد الوقيته كيدرك راسك، كتولي تبغي تجلسي غير ترونكيل. الا كانت شي انسانه، وعليكم السلام نجوى، بالعكس الصداقه شي حاجه اللي هي ثمينه، خصنا نديروا لايف على الصداقه والطاقه ديال الصداقه. الصداقه شي حاجه اللي هي ثمينه غاليه بزاف، بالعكس الا كانت واحد الصديقه اللي هي كتحترمني، كتحطني في البلاصه اللي انا كنحطها فيها، علاش لا؟ كتعطيني القيمه اللي انا كنعطيها، علاش لا؟ وكاينين، راه كاينين هاد الناس، كاينين ماشي ما كاينينش، راه كاينين، غير حنا اللي خاصنا نتغيروا باش نلقاو هاد الناس، باش حتى الناس اللي معانا يتغيروا. شكرا خديجه حبيبتي على الريبوستين.
اذا النسخه الجديده منك خاصها تتحمل المسؤوليه، يعني ما كتبقايش عايشه عشوائيا. لا حبيبه ديالي، ما ديريش الدموع. وملي كتولي واعي او واعيه ما كتبقاش تقدر تقول ما كنعرفش او ما كنتش عارف او ما فهمتش. لا، ملي كندخلوا للوعي صافي كتولي مسؤول على الحدود، تبني حدود، كتولي مسؤول على الاختيارات ديالك. مرحبا حبيبتي. كتولي مسؤول او مسؤوله على راحتك النفسيه، وهاد المسؤوليه راه شي حاجه اللي ثقيله، عندها فالور، شي حاجه اللي مهمه بزاف. عرفتي ملي كتحمل المسؤوليه ديالك وكتعرف بان راه المسؤوليه الوحيده اللي عندك هو النفس ديالك. راه حنا ما مسؤولين على حتى شي واحد. حنا كنبغيو نعالجوا هذا ونقادوا هذه ونقابلوا هذا ونغيروا هذا ونحكموا في هذا، ولكن راه الاهم هو ان هادشي كله طبقيه على راسك انت الاولى وتطبقوا على راسك انت الاول. للاسف عشنا حياتنا كامله وحنا تنقلبوا باش نغيروا الناس، مفاهمينش بان راه ما عمرنا غنقدروا نغيروا شي واحد. علاش؟ لان حنا ما مسؤولين على حتى واحد. الله سبحانه وتعالى هو اللي مسؤول على العباد ديالو. مسؤوليه وحده اللي عندك هي انتيا، مسؤوليه وحده اللي عندك هو انت. شحال من وحده مزوجه براجل 20 عام 30 عام، ممكن يكون مثلا كيدير الصمت العقابي، ممكن مثلا يكون مثلا كيدير شي حاجه، يعني من مثلا تيشرب تيقمار تيدير بزاف ديال الحويجات، هي جالسه وكتقول لك والله تنبدلو. جمعات كاع الامراض، او راجل فنيان ما باغيش يتحمل المسؤوليه، جالسه وتتقول لك والله تنبدلو. جاوها كاع الامراض، طونسيون، العصب، كتشرب الدواء ديال الستريس، كتشرب كاع الامراض جاوها وهي جالسه دابا يعفو عليه الله، انا معاه تنبدلو غير بشويه بشويه. راه والله العظيم وما بغى يتبدل لا بدلتيه. راه والله هو ما بغى يقول ستوب لا قلتيها ليه. يا الله، اي مجال من مجالات الحياه راه هو او هي. الا بزاف الرجال تا هما عندهم عيالات مثلا اللي تيقولوا ولا وانا صابر معاها وانا غادي معاها تندب معاها تغير، هو حاضيه غير هي اللي خصها تبدل، وهي حاضيه غير هو اللي خاصو يتبدل. ايوا بقاو كيديروا في ديك الحلقه المفرغه، حتى واحد فيهم ما تبدلها، كيدوروا مع بعضياتهم للاسف. اذا هذه قاعده خصنا ناخذوها في حياتنا، التغيير كيبدا منك انت، او انت الاول من الداخل ديالك. إذا قال الله تعالى في كتابه العزيز: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. وعليكم السلام سعدية. يعني التوبة ماشي غير ندم، التوبة قرار بالتغيير. يعني أنا غنتوب على واحد الفعل، سواء صغير كبير كيف ما بغى يكون، يعني خصو يكون فعل يكون الفعل، ولكن اللي قبل من الفعل خصو يكون قرار. منين جاي عندي؟ جاي من الداخل ديالي القرار. خصو يكون جاي من عندي من الداخل ديالي قرار انني انا فعلا بغيت نتبدل. انا اللي بغيت نتبدل، ما باغي نتبدل على قبل حتى واحد، اللي بغيت نتبدل ليا انا. حيت النهار اللي كناخذوا القرار صحيح ديال حنا بغينا نتبدلوا لمن لراسنا، بغيت نتبدل النفس ديالي، والله العظيم الا كتبدل، والله الا كتبدل 100%. ولكن الا بقيتي غنتبدل على قبله، وراه غنتبدل على قبلها، ولا راه باش ندير لهداك خاطرو، ولا باش ندير لهاديك خاطرها، اذا راه كتبقى واقفه في بلاصتك، كتبقاي واقفه في بلاصتك انتيا ما كيوقع لك والو، ما كتبدليش، وكتبقاي عايشه في داك الهم وداك الغم وداك قله الراحه. والانسان اللي انت حاضياه او حاضيها وحاضيها باش يتبدل حتى هو ما كيتبدلش، وكتبقاي كدوري في واحد السيركل، واحد الحلقه اللي هي مغلقه، ما كاين لا تغيير. لو انت ما تغيرتيش هو ما تغيرش، وكدوروا مع بعضياتكم. اذا
سؤال: واش عمرك حسيتي ان الا تبدلتي غادي تخسر في شي علاقه؟ شكون اللي عمرو حس او حسات انها الا تبدلات راه غتخسر العلاقه اللي فيها هي؟ شكون ما بغات تكون؟ ماشي ولا بد علاقه حب، ممكن انها علاقه زواج، ممكن انها علاقه صداقه، ممكن انها يعني انا الا تبدلت وقلت ستوب غنخسر ديك العلاقه. الا عندي واحد الصديقه او واحد الصديق اللي كيأذيني نفسيا، ما كيحترمنيش، ما كيديرش بحسابي، بالدارجه المغربيه ما عطينيش قيمه، حيت انا ما عطيش لراسي قيمه بين قوسين، ولكن كنقول له وعا خليني معليش، المهم راه الا مشيت حتى قلت ستوب راه غنخسر العلاقه، غنبقى بوحدي. دابا ملي جاوبتي على هذا السؤال عندك لداخل واش بآه او لا، وانا متاكده انه لان كلنا دزنا من هذا الشيء. ما كنبغيوش نهضروا على حقنا ونقولوا لا، حيت كنخافوا من الاخر يمشي ويخلينا. اذا دابا سول راسك بصدق اللي عنده علاقه بالسؤال الاول: واش بغيتي؟ انا خفت نندم. مناش خفتي يا حبيبتي، مناش. علاش خفتي تندمي؟ دابا كيف قلنا سولي راسك بصدق: واش بغيتي رضا الناس ولا بغيتي راحه نفسيه حقيقيه؟ ده هو السؤال. واش انت بغيتي ترتاحي، او انت بغيتي راحتك النفسيه وبغيتي رضا الله ورضا النفس ديالك، الروح ديالك، ولا بغيتي تبقى مقابل عباد الله يرضاو عليك؟ حيت في بعض المرات كنقدروا نجمعوا، ولكن في اغلب الاحيان ما تقدرش تجمع ما بين جوج. الراحه حقيقيه اكيد. اذا رمضان فرصه، بدايه، فرصه ديال البدايه، بدايه جديده. يعني الله سبحانه وتعالى كل عام كيعطينا فرصه. بغيت اختي نرتاح ورضا الله سبحانه وتعالى. كل رمضان كيعطينا الله سبحانه وتعالى فرصه جديده باش نبداو بدايه جديده، باش نتمسكوا بهاد النسخه اللي كتكون عندنا في رمضان، اللي مقابله غير راسها، مقابله الله سبحانه وتعالى ومقابله النفس ديالها. اذا رمضان فرصه ماشي غير باش نصوموا، ولكن باش نواجهوا النفس ديالنا بصدق. يعني رمضان كله صدق. الا ما استغليتيش الصدق اللي كاين في رمضان، اذا عمرك ما غتكوني او تكون صادق مع الله اولا ومع النفس ديالك. واخا حبيبه ايناس. اذا يمكن المشكل ماشي اننا ما قادرينش نتبدلوا او ما قادرينش نتغيروا، يمكن غير مازال ما جاتناش الجرأة اننا نتغيروا. منين؟ من الداخل ديالنا. الا حسيتي ان الخوف من التغيير كيحبسك في رمضان، راه طبيعي. الاحساس بالخوف اللي كيجيك ملي كتقول انا عييت بركه، راه احساس طبيعي. غير تقبله او تقبليه، راه غير مرحله وغادي تدوز. لان الشجاعه قرار، السعاده قرار، الراحه النفسيه قرار. ملي انت او انتي كتقرر ما كتبقاش كتهضر على الظروف، على المجتمع، على فلان. شكرا مريم حبيبتي. على فلان وفلانه وانا وهو وهي، وكتاخد قرار ديال انا غنتغير. شكرا، انا غنتغير لمن؟ لله وليا.
اذا هذا قرار خصو واحد القوه وواحد الشجاعه. واللي عندها فعلا مشكل انها بغات تعرف وتدخل داخل، راه هو لابد خصك المرافقه النفسيه، لان الخوف، طاقه الخوف او المرض ديال الخوف او الاضطراب اللي كيجينا من التراكمات ديال الطفوله اللي كيبقى عايش معانا وحنا كنكبروا هو السبب. اذا باش نعالج الخوف خصني نتصالح مع التروما اللي عندي، خصني نتغير من الجذر ديالي كيف تنقول لكم دائما بالدارجه المغربيه. اذا التغيير قرار شجاع، خصو غير يكون بصدق ونابع من القلب. اما باش نغير الماسك اللي على برا انني وليت مؤمنه وقرا القران ونصلي وانا صافي وانا ما غنديرش، وانا للاسف كدوري غير في نفس او كدور غير في نفس الحلقه، ما عمرك ما غتقدر تخرج وما عمرك ما غادي تقدري تخرجي. اذا الرساله من هذا اللايف اليوم هو انك انت وانتي قادرين انكم تغيروا، قادرين انكم تبدلوا، قادرين انكم تقولوا لا. لا سهله، راه ما صعيباش. قادره تخرجي من علاقه وقادره تخرج من علاقه اللي مستنزفاك، اللي ممرضاك، اللي ضيعات لك حياتك، وانت او انتي باقي واقف في بلاصتك 20 عام 10 سنين 30 عام 15 عام، وانت او انتي كتعادي وانت جالس في بلاصتك. اذا عندك مشكل واحد اللي هو الخوف مناش من التغيير. مرحله كتكون غير مرحله. انت في رمضان وانتي او انت قدرتوا في رمضان تغيروا، قدرتوا انكم ولو تلبسوا الماسك من برا تبينوا شي شويه راه حنا، اذا الا دخلنا لداخل راه حنا قادرين على التغيير. اذا كان هذا هو الموضوع ديالنا ديال اليوم، اللي علاش ما تنقدروش نكملوا تيخرج رمضان، علاش كنخافوا وما تنقدروش نكملوا في التغيير اللي حنا فيه. نتمنى نكون وصلتها بالدارجه المغربيه. انا راه ماشي شي حاجه واعره، راه ساهله. خذي على القرار، خذ على القرار، ولكن بشرط بصدق. يكون الصدق، خصو تكون نيه خالصه لوجه الله، خصو يكون الصدق. المغربيه كتبت لنا بالالمانيه كاع. اذا كان هذا هو الموضوع ديالنا ديال اليوم. اللي عندها شي سؤال، ما شاء الله عليك وشكرا حبيبه ديالي، اللي عندها شي سؤال او عنده شي سؤال مرحبا، اللي بغى يدير مداخله. نتمنى انني نكون وصلتها، لان والله العظيم الى الراحه النفسيه والله هي ما كتقدر بثمن. شكرا مريم، شكرا. غير هي راه ما كتجيش ما بين ليله ونهار، راه ما غتفرجيش في اللايف وغتوصلي للراحه النفسيه، راه ما غتمشيش تقلبي على فيديوهات وتصنتي ليهم وتلقاي الراحه النفسيه. الراحه النفسيه خصها خدمه، خصك تخدمي على راسك باش توصلي ليها، درجه درجه، رحله رحله. شتو اللايفات لا ديالي انا اللي توعويين ولا ديال لي كوتش كاملين ولا المرافقين النفسيين كاملين الله يجازيهم بخير، راهما بحال دو لي بران، غير واحد المسكن لداك الالم اللي انت حاسه به. راه الا ما داويتيش الالم غيبقى دائما غير كيطير المفعول ديال المسكن وكترجعي كيف كنتي. وهذا غتلقايه عايشينو كاع الناس اللي دابا كيدوروا في السوشيال ميديا، كتلقايها ملي كتصنت اللايف
كيمس ليها واحد الالم، عندها واحد التروما وواحد الجرح لداخل، كتقول واه ارتحيت اليوم، عنده الحق او عندها الحق. يعني كتنعس غد ليه كتفيق بنفس الالم او اكثر، او كتجبد الم واحد اخر صحيح وعن تجربه. اكيد حبيبتي، يعني راه هادشي ما هو غير مسكن. انا بغيت نشرحها لك بحال هكذا، مع العلم انا كنقول بانهم هادو توعويين، يعني باش نوعى انني انا اللي عندي المشكل، راه ماشي الاخر والاخرى. ولكن اللي لقيت، علاش انا شرحتها اليوم بهكا، حيت اللي لقيت بزاف ديال الناس معولين على لايف انه يداويهم، معولين على فيديو في التيك توك يداويهم، او في اليوتيوب، او في الانستا، او في السوشيال ميديا عامه، معوله عليه، هي عندها تروما قد ما ميلاتها. حتي لا اله الا الله محمد رسول الله عليه الصلاه والسلام، وجايه كتفرج في فيديو وكيقول لها ضربي هنا هادشي كاين، ولكن راه خاصني تنبدا. يعني كنمشي وكنبدا ندير هادي وندير هادي وندير هادي وندير هادي، وانا كندورها في نفس الدوامه. هو هادو دابا كيتكذبوا علينا، اذا هادشي اللي كيقولوا غير حقيقي؟ لا راه حقيقي، ولكن راه خصو الخدمه من الجدر. آه، بطبيعه الحال السعديه حبيبتي. بسم الله. بقيت تنطي الفيديوهات عام، نهار تحبسي الفيديو ترجعي كي كنتي، تفرجي في اللايفات عام، نهار تحبسيهم ترجعي كي كنتي. كانت شي حاجه اللي هي خفيفه، واحد جريحه صغيره كيف تنقولوا، وغير من على برا سهله، ممكن تمرين صغيور بحال مثلا انا كندير التمارين بزاف ديال لي كوتش حتى هما، ممكن تمرين صغيور يقدر يخرج لك داك الشيء. ولكن وانت عندك جرحه غارقه وداخله لداخل، وديك الجرحه عرفتي كيفاش ولات، وانت كداويها وكتزيدي تعفنيها من الداخل وكتزيدي تداويها، وعرفتي هرات من الداخل، وانت ومن برا كل مره تمسحيها غير من برا وتقولي صافي هي برات، ما عمرها ما غادي تبرا. داكشي اللي وقع ليا العام اللي فات عقلت، ما عمرها ما غادي تبرا، للاسف للاسف ما عمرها ما غادي تبرا. خاصها تبرا ديك الجرحه من الجذر ديالها. لكم شكرا على لي لايك، شكرا على الكلمات الزوينين اللي كنتو كتكتبوا، شكرا على الجيفتس. السلام عليكم، وموعدنا غدا ان شاء الله في لايف جديد وموضوع جديد.